تسديدة بنغيث في الدقيقة 83 الذي لولا براعة العروبي لكان هذا هو الهدف. المباراة كانت على مستوى جيد من ناحية الانضباط التكتيكي، وصراحة فريق الوداد كان متمركزا بالشكل الجيد في كمنظومة دفاعية، وهذا ما صعب من مأمورية الاتحاد الذي حاول كثيرا منذ بداية الدقيقة الأولى من الشوط الثاني، إلا أن الحظ لم يحالفه، وحتى تسديدة بنغيث لم تسكن الشباك. فمنطقي أن الشوط الأول انتهى بتعادل صحيح سلبي لكن فيه إيجابيات كثيرة، وأن الاتحاد في ظل الأداء الجيد الذي قدمه لديه قدرة حتى في الدار البيضاء أن يقدم أداءات أكثر. وأعتقد أن عموته قد يعمل حسابات كبيرة لفريق اتحاد العاصمة، لأن الاتحاد لو يلعب بنفس الشكل قد يخلق مشاكل كثيرة للوداد على أرضية ملعبه، لأن والعمل كاملة بصراحة مهند للاعب بنغيث الذي كان في كل النواحي سواء من الناحية الهجومية سواء من ناحية التغطية من ناحية تسديد اللعب، فهذا هو النقطة الإيجابية. هذا اللاعب الذي في آخر مباراة لم يشاركه المدرب، يعني تساؤل كبير حول هذا الاختيار، وأحيانا الطاقم الفني يخطأ. إن شاء الله ما يخطأ المرة الجاية في اختيار اللاعب، لأن هذا اللاعب يقدم الكثير لفريق اتحاد العاصمة وقد يكون المحور في مباراة العودة. متأملين أن تكون أرضية أفضل حتى نرى مستوى فني أعلى من اللي شفناه اليوم. لو لعبت في كازا، وسيفسر هذا لنا الكابتن سعيد، نعدك بأرضية ملعب من أروع ما يكون، نشاهد ونستمتع، لأن حقيقة الفريقان يملكان مواهب يعني تمتع الأبصار، تمتع عاشقي كرة القدم. سعيد، هل هذه النتيجة بمثابة الفخ بالنسبة للوداديين، أم إن لعبت المباراة في كازابلانكا بمساندة الجماهير وما أكثرهم هناك في المغرب سيكون هناك كلام آخر بالنسبة لوداد الأمة؟ أكيد هي بالنسبة يعني النتيجة هي مثابة فخ، يعني لا يمكن نعتبر النتيجة هي إيجابية لصالح فريق الوداد، هي إيجابية لأن فريق الوداد لم يستقبل أي هدف، ولكن 0-0 تبقى دائما النتيجة تعتمد على المباراة الثانية، لأن اليوم فريق اتحاد العاصمة برهن على أنه عنده مجموعة من اللاعبين المهاريين، وأنا أثار انتباهي بشكل كبير اليوم هذا عبد الرؤوف بنغيث، هذا لاعب مهاري جدا، لاعب رائع جدا، كذلك حتى اللاعب من موسى الظاهر اليسار لاعب قدم مستوى كبير جدا، لاعب من الطراز الرفيع. هذا لا يعني أننا في المباراة الثانية، أي أن المباراة التي ستجرى بمركب محمد الخامس بالدار البيضاء ستكون مباراة سهلة للوداد، هذا أبدا، وبالعكس لكن يتحرر أكثر أناجم في المباراة الإياب، يتحرر أكثر الحداد لو كان حاضرا كلاعب أساسي، يتحرر أكثر لاعبو الوداد، لأن اليوم أعتقد أن عموته اعتمد على الانضباط التكتيكي.